اتفضل. السلام. السؤال الثالث والأخير، دلوقتي أدوية الكحة فعلا في نسبة كبيرة منها بتبقى فيها نسبة كحول كبيرة يعني. أنا سألته، طبعا. الكلام كان مبني على ماذا؟ هل هذا يسكر أو لا يسكر؟ ما لي دخل بالتحليل، ما أمرني ربي بالتحليل، ولا أمرني ربي أن أنا أكون صيدلي. هذه تسكر أو لا تسكر، هذا الضابط.